السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. ها انا جيت وجبت لكم معايا واحد القصريه ديال الرفيسه. تبارك الله ما شاء الله على اختي فاطمه، الله يعطيك الصحة فاطمه. الله يبارك فيك اختي، بصحتكم وراحتكم. زعما الصراحة جات غزاله، لا من شكل مضمون الماكلة حتى هي لذيذة. ما نقولش لكم البنات، دارت عليها هنا واحد الكويرات ديال بصيله معيسله، هذاك لوز ولا شنو معاه؟ اللوز والكركاع. اللوز والكركاع مهرمش، دارتو مع ديك البصيله المعيسله. وهنا ديك الكبيده ديال الدجاج دارتها على شكل كاشير، قطعتها طريفات صغار. هنا واحد الطبيصله ديال الحلبة، وهنا بيضات ديال السمان وبيض عادي ديال الدجاج مع تميرات معمرين شوية الكركاع. زعما داكشي جا غزال تبارك الله ما شاء الله. والدجيجات بلديين محمرين على حقهم وطريقهم. واحد العشيش هنايا، ديك سميتها هذيك، هاد الرزيزه كنافه مشات ليا. المهم العوينات اللي كيشوفوا راه ما شاء الله داكشي بلا ما نقول لكم البنات. المهم الله يعطيها الصحة، جبناها عند مرات خويا، ولدات لنا التوأم تبارك الله ما شاء الله، الله يخليهم ليها وتشوفهم كيف ما تمناتهم. والعقبه للعيالات اللي مزوجين وكيقلبوا على وليدات، الله يجعل ربي يفرحهم.